السلام عليكم. كلنا نعرف أن الدائرة الكهربائية القصيرة أو تماس كهربائي يعتبر من أخطار الكهرباء. في هذه الحلقة سنقوم بعدة تجارب لنشرح فيها ما هي دارة القصر وأين تتجلى خطورتها على التركيبات الكهربائية. لكن ذلك سيكون بعد هذا الفاصل القصير. مرحبا بكم مرة أخرى مشاهدي قناة الكهرباء إلكتريك. لكي نفهم الدائرة الكهربائية القصيرة لابد أولا أن نقوم بفهم الظواهر الفيزيائية والكهربائية للدائرة القصيرة. لدينا التركيب التالي: يتكون من 3 مصابيح كهربائية مركبة على التوالي أو بالتسلسل. الجهد الكهربائي الذي سنعمل به هنا هو 12 فولت. مقاومة المصباح الأول هي 6 أوم، ومقاومة المصباح الثاني هي 3 أوم، ومقاومة المصباح الثالث هي 3 أوم. إذن لدينا هنا الجهد الكهربائي وهو 12 فولت، ولدينا المقاومة الخاصة بكل مصباح. عند توصيل التركيب بالتغذية الكهربائية جميع المصابيح تصبح مضيئة. نلاحظ هنا أن التيار الكهربائي يمر عبر جميع المصابيح في طريقه من القطب الموجب إلى القطب السالب. سنقوم الآن بعملية حسابية لدراسة هذا التركيب لكي نتعرف على المقاومة الكلية وشدة التيار الكهربائي الكلية في هذا التركيب. نعلم أن مجموع المقاومة في التركيب على التوالي هي مجموع كل المقاومات. سنقوم أولا بجمع المقاومات الثلاثة للحصول على المقاومة الكلية للتركيب. إذن، المقاومة الكلية هي مجموع 3 زائد 3 زائد 6 تساوي 12 أوم. حسب قانون أوم الذي شرحناه سابقا سنقوم بتحديد شدة الكهرباء الرئيسية للتركيب. إذن شدة الكهرباء الرئيسية هي الجهد مقسوم على المقاومة، أي 12 قسم 12 هي 1 أمبير. إذن شدة التيار الكهربائي التي تمر عبر المصابيح هي 1 أمبير. الآن سنقوم بوضع سلك موصل بين طرفي المصباح الثالث. نلاحظ أن المصباح الثالث لا يضيء، والسبب في ذلك أن التيار الكهربائي دائما يمر عبر الطريق القصير ويتفادى المقاومة التي تكبح أو تمنع مروره السهل. التيار الكهربائي يبتعد في مروره عن أي مقاومة إذا كان هنالك خيار أو طريق أسهل لا توجد فيه مقاومة كهربائية إن أمكن ذلك. إذن التيار الكهربائي سيمر في السلك الموصل ويتفادى المصباح الثالث. لقد أزن مقاومة المصباح الثالث لأن التيار الكهربائي لا يمر عبره ولا يضيء. سنعيد نفس العملية الحسابية مرة أخرى. مجموع المقاومة الآن هو 0 زائد 3 زائد 6 تساوي 9 أوم. حسب قانون أوم شدة الكهرباء هي 12 قسم 9 تساوي 1.33 أمبير. إذن نلاحظ أن شدة التيار ارتفعت عند إزالة المقاومة الثالثة أو المصباح الثالث. سنقوم مرة أخرى بإزالة مقاومة المصباح الثاني. نلاحظ أن المصباح الثاني غير مضيء أيضا. التيار الكهربائي يحول مجراه مرة أخرى ويبتعد عن المرور في المقاومة الثانية. سنقوم بالعمليات الحسابية مرة أخرى. المقاومة الكلية الآن هي 6 زائد 0 زائد 0 تساوي 6 أوم. حسب قانون أوم شدة التيار الكلية الآن هي 12 مقسومة على 6 تساوي 2 أمبير. ومن هنا نستنتج أنه كلما قمنا بتخفيض المقاومة في التركيب الكهربائي ارتفعت شدة التيار الكهربائي. انخفاض المقاومة إلى النصف رفع من قيمة شدة التيار الكهربائي إلى الضعف مرتين. هنا وصلنا إلى المفهوم الذي نريد الإجابة عليه، وهو ماذا لو قمنا بإزالة مقاومة المصباح الأول أيضا؟ أو ماذا لو قمنا بتوصيل تركيب كهربائي لا يتكون من أي مقاومة؟ ماذا لو قمنا بتوصيل كهربائي مباشر بين القطب الموجب والقطب السالب بدون وجود أي مقاومة تعترض طريق التيار الكهربائي؟
الإجابة هي أن قيمة شدة التيار الكهربائي عندها سيتخذ منحا تصاعدي وستذهب قيمته إلى ما لا نهاية أو أكبر قيمة ممكنة فيزيائيا. هذه القيمة الكبيرة تفوق قدرة كل التوصيلات أو الأسلاك على تحملها بدرجة كبيرة. ويرافق هذا الارتفاع الكبير لشدة الكهربائية ارتفاع درجة حرارة كل توصيلات التركيب الكهربائي بقيمة كبيرة. وهو ما يعني انصهار وانفجار المعادن الموصلة وذوبانها. بالنسبة للجهد الكهربائي، في الحالة العادية هو V يساوي VA ناقص VB. وذلك يعني النقطة ذات الجهد الكهربائي المرتفع VA ناقص النقطة ذات الجهد المنخفض VB. وبالتالي فإن الجهد الكهربائي في الحالة العادية V هو 12 ناقص 0 يساوي 12 فولت. لكن في الدائرة القصيرة تصبح VA و VB متساويتين. يعني أن الجهد الكهربائي في الدائرة القصيرة V هو 12 ناقص 12 يساوي 0 فولت. إذن عند حدوث الدائرة القصيرة ترتفع شدة التيار إلى قيمة لا نهائية كبيرة جدا. وينهار الجهد الكهربائي ليصل إلى 0 فولت مع ارتفاع كبير للحرارة في الموصلات والأسلاك. كل هذا يحدث في ظرف وجيز وبسرعة قد يكون في أقل من ثانية واحدة. سيحدث انفجار وذوبان للأسلاك والموصلات ولن يتوقف ذلك حتى تنفصل الدائرة وتصبح دائرة مفتوحة غير موصلة. عندها ستتوقف عملية الانفجار. كيف يمكننا أن نقوم بحماية تركيباتنا أو أجهزتنا الكهربائية التي نقوم بتوصيلها في الكهرباء من الدائرة القصيرة في حالة ما إذا حدث تواصل مباشر بين القطبين السالب والموجب؟ هنا يظهر دور الحماية الكهربائية، وهي عدة معدات تستعمل لفصل الكهرباء قبل أن يتسبب الارتفاع المفاجئ والكبير للشدة الكهربائية والحرارة من إتلاف الأجهزة الكهربائية. بالنسبة للحماية الكهربائية وطرق الحماية من أخطار الكهرباء سنتطرق إليها في الحلقات المقبلة. شكرا لكم وإلى اللقاء.